السلام عليكم متتبعي قناة ميمتي من هنا، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشاركوا معكم الطريقة ديال باداز بافراس. افراس اللي ما كيعرفهمش هما اوراق اللفت، كنقبطوهم كنغسلوهم مزيان وكنقطعوهم بحال شكل الكرافس اولا الخبيزه وصافي، وكنديروهم مع الخضرة وكلشي باش يطيبوا. انا راه صورت هذاك الجزء كيفاش كيقردوهم والوراق ديالهم كيفاش دايرين، راه طار ليا الفيديو. على اي غادي نخلي لكم واحد الصورة هنا الفوق باش تشوفوا كيفاش. تبعوا معنا المراحل وفرجه ممتعة. بسم الله. حنا كنغربلو دابا، هذا هو باداز. حنا نغربلو، انا نقرب شوية باش يبان لكم لابد تغربلو اللون ديالو كي داير. تسي شوية في يديك ماما باش يبان. ها هو الدقيق صفر هذا. ها شتي حتى تقول لهم غير دقيق المسكون. هذا دابا كنديرو في الغربال كنغربلو على قبل باش يكون فيه شي حاجة ولا. شريت اليوم بداز ما تحنطي راه كتغربليه. المهم من انا دير اليوم بداز ماشي زعما الحاجة ما بعيدة، كلشي كاين. هذا راه هو راه مقرد. وبالنسبة للمرقه ديال بداز شنو درتي فيها؟ درت فيها شوية تاع الدجاج، كاين كيدير باللحم، كاين بالكرداس، كاين بالقديد. ما قلتيش ما عندكش دير غير بالحشوه الدجاج. درنا شوية تاع الدجاج، واللي ما عندوش ما يديروش كاع، واللي ما عندوش يدير خضيره خضيره وصافي، كلشي كيجي به بنين، كلشي هو سخون باش ما درتي تيك. ايوا نصب عادي بصيله وشوية تاع الزيت والزيت وشوية الملح، نصب عادي ديال السكسوسه، نصب عادي. ايوا كتمرقيو الصلع، مرقي وملي غلا الماء كترمي الخضيره اللي كاينه، كديري الماء سخون. ولا ما عندكش الماء ما قدرتي ديري الماء سخون، ديري عادي بارد عادي، ترمي يغلى وصافي. يغلى البلو، رمي الخضيره اللي عندك، اي خضرة عندك ديريها ماشي مشكل، ديري فيه المحفور. يلا نكملوا هاد التغربيله. التغربيله وحنا معاك كتغربيها مرة واحدة صافي، هو على بالو كنغربل فيه، مالي دايرة فيه، حيت وراه صعيب شوية الا ما تبعتوش المراحل راه يقدر يمسطي لكم ويخرج داك باش ما ينفرش لكم. نوريكم كيفاش، نوريكم ان شاء الله، انتم معايا. بسم الله، حنا بغينا نبداو ان شاء الله في الزبون. بسم الله، هذا دابا بغينا في الزبون، خليه ان شاء الله باش. شحال كدير فيه تقريبا الماء؟ وعينك ميزانك هو. شحال بعدا تما ديال الباداز اللي درتي؟ كيلو وربع. هذا كاين غير يدير قل يدير قل على حسب عدد الافراد الاسرة. لا هو راه تبارك الله راه مزيان، ياك الحلو وخفيف خفيف بحال ما كلتي. بسم الله. ايه كتخدميه بهاد الطريقة. ايوا باش بحال كتعجني باش يدخل ليه الماء مزيان. ايه باش يفزك. الوالدة الله يرحمها تعرف ليه. كنا تناكلو عندها وهذاك راه ديال البلاد في راسك. هذاك راه ديال البلاد، راه ماشي ديال يجيبوه من البلاد. هذاك عرفتي كي داير، هذاك ديال البلاد ماشي هو هذاك الشيء. انا كتغطي في المسكه الا تحمطيه بلدي. هذاك راه اخرى ثانية، هذاك راه انا داير رومي ما تقدريش كاع تكمليه. ما تقدري تكمليه ولا تقدري. لا طاب تبارك الله راه تيولي سخون، ما تقدريش تحطيه في يديك. الا كان بحال سكيتيه. علاش قلت ليه قال العصيده باردة ديري دو؟ قال بداز دابا بداز راه بكنواله وداز. شنو هي؟ قال لك بداز بكنواله وداز. والله كانوا الناس تيديروا ديك الساعة دوك الديور ديالهم والقصب النوايل. دوك النوايل يعاودوا لنا ديك الساعة هكاك باش داواتنا وداكشي. قال لك تيديروا، قال لكم تيديروا بنادم تيبغي يتغدى ديك الساعة يقول لها فلان وعلاش داير؟ تقول دوز بكنواله ودوز، راه بداز بداز بكنواله وداز. يدخل يتغدى عنده ويمشي. تبارك الله الناس كنديروا الكرم. المعنى عنده زعما راني ما دايرش، راني داير غير بداز. بداز شحال زعما اللي بسيطة. تيقول لي بكل ولا وداز. وتيقول لي دخل تاكل راه داير غير بداز. تقول لي بكل ولا وداز، هي هو اللي داز، السيد اللي جاي ياكل راه داز. ايوا كله مشى هذاك الشيء راه عليه. شتيه انت. وانت الله يرحمها كانت كتجي زوينة، كنت باقا صغيرة انا شفتها. وانت ما لا حد يكون كلهم كيصوبوا هذيك ثاني. وانت يا خالة بابا وماما كتجي عمتها. هذيك كيديها فيها سبحان الله، يسخر لها كلشي من الحلويات من كل من حاجة دارت فيها سبحان الله. هي ثاني حاطه عليهم كاملين كاع الناس القدامى. ماما كانوا تيقدوا تبارك الله كتطلع عليهم الماكلة زينة فيتيهم. هادشي دابا كيديروه على حريره دروك. الناس ما بقاوش تيديروا هادشي حيت ما تيديروش. الخدمات ما بقات قليله الا في البادية شي حاجة. غير امك حيت قديمة من الدكة القديمة. امي راه انا ماشي انا باقا من الدكة. انا عشت هذاك الدكة القديمة هذيك. انا كانت الوالدة كديرو، جيت لقيت عمتي تديرو حتى هي بحال عمتها يعني جوزتها مت بابا، هي لقيتها كدير هادشي. وها هو دابا شفتو كي ولا هم اللي كتعلموا هادشي. دابا كنتعلموا حنا من عند ماما. ها انتم شوفوا كي ولا، انا نقرب لكم. شتي دابا كي ولا عندي جد الله يرحمها اللي كدير هادشي مزيان. ولكن نقول البلدي البلدي هذا دابا ما عرفنا واش بلدي ولا رومي، حنا شريناه وصافي. الله اعلم. مزكور مزكور. هو راه تيتسمى مزكول، ولكن ديال يعني اش من الضرب. بلاد؟ غالبا تاع المغرب يمكن محال. لا، نكيريطا اللي قالوا انكيرطا ولا انكيرطا، شنو تقولوا لها؟ انكيرطا. انجلترا. oui. انكيريطا ولا اشنو ما تقالت لي؟ انجلترا. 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 فين جات كتبها انجلترا؟ بها انا خرجت لي وصافي. فين جات؟ ما عرفت لها. يلا. شتي. حنا حد المغرب ما فين نمشيو. كتذكروا العاصمة ما كنعرفوش. اقول لهم حدك حد مراكش. انا حد هنا، انا حتى انجلترا الانجليز. انا يلاه المدن اللي مشيت لها بوحد اللي وريكم فين مشيت. بريطانيا. مشيت للدار البيضاء ومشيت لاكادير، هما اللي عرفت صافي. والحوز ديالنا هنا ديال الحوز المغرب. والله الا والحوز. والحوز. صافي، هادو هما بارك اللي الله عرفت. جل بركة. هادو هما اللي عرفت انا، هما الباقي ما عرفت حتى بلاصة صافي. حدك هنا. حدي مراكش صافي. دابا شنو غتسناي؟ الصلاة على النبي، انا نتسنى ان شاء الله غادي ياخذ يرطي ايوا. ونقفل. ملي بيقفل غادي نوريكم. يا. يلا دابا حنا بغينا نرميو الخضيره ديالنا. انتم الخضرة دايرين فيها البنجال وهاد القريعه حتى هي. هذيك كريعه المزكور تيقول لها. اي قريعه المزكور، وهذه تيخريفينت، ولكن تيخريفينت هذه ما نرميوش درك. هذه رميها الخيزو، هذه رميها الخيزو والمحفور والبسباس صافي. هادشي اللي عندنا يطيبوا مع البسباس. هذه الفيتا. ايوا خضيره وصافي باش نديرو خضيره وصافي. هادشي اللي عطا الله. هذا الحفيره حتى هما راهم. المحفور كيجي بنين في باداز. إيه، راه خضيره وصافي، بنادم يخلط الخضرة وياكل. كتقول اللفت مفهوم. اللفت المحفور. حنا في مراكش تنقولوا المحفور. هذا هو اللفت المحفور. حنا كنقولوا اللفت المحفور. حنا كنقولوا المحفور اللي هو والفيتا الفيتا. والفيتا. حنا ما كنديروش البطاطا في السكسو. كنديروهاش حنا كاع. دابا كل بلاصة والتقاليد ديالها. إيه، حنا ما كنديروهاش. هو الناس زمان كانوا تيديروا البطاطا قال لك للدراري الصغار. اي دابا حنا اللي عنده شي وليد صغير وكذا تيدير هذيك البطيطه كتشرب ديك المريقه. بسم الله. ماما هذيك افراسي انت غديري. ويلي نسيتو. يلاه خليته هو الاخر. واخا معليش غنوضو دابا راه بحال بحال. غادي يطيب. ترميه من الاول توا مع الخضرة الاولى. بحال الخضرة بحال بحال الخيزو بحال كلشي. الفيتان بحال هو راه فراس هذاك راه هو فيه. هذاك الشيء غيهبط. ايه كلشي هادشي بغا ينزل ويولي مريقه. واش تبارك الله. شتي شتي وينزل بغا يطيب ويهبط كاع ما باقي تلقاه. بقى شوية فيه. شي باش تاكل. انا كنت مرة. هو التمر يقول لك هو التمر. الجمر قلت هذه اسناني. ما دايرش سنينات. نشوف الفيل يا بارك عليك. ديال الفرنيسه. خذ علينا عربي. كلشي على فويم. كاينه شي حاجة بلا فويم. والله الا. التميره تهشات هاك من حتى اليوم كان هذا. يا كنتي تعذبوا هذا يطمنطوا ويتصيفطوا. كنتسناو طيب لنا هذيك اللحوم. حنا دوك نطيبوها بالسلامة. ربي هذيك التميرات. حنا دوك نطيبوها بالسلامة والعافية وليك نعم سيدي هذاك الشيء هو هذاك. يلا ان شاء الله حتى الفوره الثانية، وراه كيتم لي تا هو الفوره الثانية والثالثة صافي. الاولى والثانية والثالثة سبعين. دابا حنا فورناه. حطيتيه. انا حطيته دابا بغيت نبردو. شنو ديك الملحة؟ دي مليحة. شتيها؟ سخون يا اختي هادشي سخون. كتبردي هو سخون. ايوا لا لا. ما تخليهش تيبرد. اش بغيتي تخلي دايما؟ خصك دير كيك. ديرها ماشي مغرفه كاع. راه كاينه مغرفه ولكن لا. ديك تعطيك حساب. حيت على صباعك اللي داخل. صباعي لا كيف محروقة في صباعها و يلاه شوية بدات تبرا راه هي تخشي ديالها. باش توريكم شتي باش كتشربي مزيان ولا هي القياس؟ ايه تعطي شوية الماء باش يشرب باش الكيتان. ديري بحال الطريقة الاولى. هو صعيب شوية سخون تيشد هو السخونيه. هو راه مزوق شي تسمى مزوق. ترى كيشوي. واش هادي القريجه اللي جابت لنا مزار الله يرحمها من الحج؟ من الحج. جابت لنا جداتي الله يرحمها من الحج مسكينه طار لها هذاك ولكن بقات. هي الضرا ما عرفتش الضرا نحكوا الماعن طار وبقى ما بقيت نلعب فيه. شو كنا كنديروا فيها اتاي واحد الوقيته. اللي جا من المدرسة تيدوز ليها تيكب كاس كبير ديال اتاي. هذاك راه بقى اتاي صافي. والله العظيم. ديك الساعة ثاني. غادي ندير فيها الماء صافي. سخون. وما يمكنش تخليه تيبرد، لا برد صافي مشى. لا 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 نفرق. خصك تشربيه ما حدو سخون. واش نجيب بلاصتك؟ لا. لا صبعك وكان. ها؟ انا قبل صبعك وكان. ماشي مشكل. دابا انت راه قصريه كبيرة ولكن كاين كبر منها. عرفتي تبان لي ما هزتش هادشي مزيان. شوية. تنديرو من بعد هذيك الاخرى الكبيرة. هادي تبارك الله راه كبيرة. هادي هي باش كناكلو حنا، ولكن الا جا شي حد كنديرو الاخرى كاع. ياك ماما؟ اي. وكاينه ثاني وحده اخرى صغيرة. كاع التور المغربية هكا هكا دايرين. هو الكبير. دايرين الصغيرة والمتوسطة والكبيرة. انت سميتها بلديه نديرها. ولا هي الرومية؟ لا، هي رومية هذه، هي تلخ. صافي باش تفكيه. لا، شوية ماشي. ماشي شوية طول. باش مابقاش نبت. هو راه بحال كدير الخبز. الله الا بحال كتبسي شي ديك الحلوة ديال ديك غريبة تحل في القرجوطه. البيلة. حيت هو تيولي ياكل نيت. علاش قلت لكم الحلوة اللي كتوحل في القرجوطه؟ حيت خوتي تيقول لك خصك معاها هذاك كاس كبير ديال اتاي باش يلاه دوز. بالعكس انا كتعجبني. حولات. ما كتنيش. حولات على القصريه الاخرى هذيك كبيرة بالحق على هذه. هذه شغليه هذه. هذه في الطبع كبيرة. تبارك الله ثاني مزيان. لا واخا تسميتو ولكن لا راه كبيرة. كبيرة. باش تلقى كيفاش تخدم فيها مزيان. هذيك صغيرة بزاف. ماشي بزاف، متوسطه. مرة تبارك الله راه 8 الناس هذيك اللي زعما كبيرة ماشي صغيرة. انت هذيك اللي قولي عاد وريتها هذيك اللي خضرت كاع. هذيك كلها من الداخل كبيرة. ها هي بحال راه هذا الشيء بنين حيت كاين اللي ما يعرفهاش. ها انت تكون هكا. عارفه هي من الداخل كاين اللي ما تيعرفهاش ولا كاين اللي ما تيشريهاش. زوينة كتجي بنينه. شنو اللي عطاوها؟ هذا هو يستاهل الفلفل اللي كنديرو. انا ديما تنشطحو ونضحكو عليه. هذا ما تشغل الاربعة. كبار شوية. بسم الله. ها هو شتي كي جا؟ شتي؟ بحال هكا. تيجي بحال هكا. شوفي شتي كيما هكا تخشي فيه. يعني دابا هكا بحال هاد الطريقة صافي خصو ما شي معلك. هكا تيكون يعني ماشي خصو يكون مفروز بحال الكسكسو ولا السميده ولا يكون واعر دابا الشيشة. واعر. خصو يتسقى ديك الساعة سخون. شتي كيقول؟ تيغجغج يعني راه تسقى. فلفل حار. ها هو افراس تبارك الله. شتي فراس كتيجي فيه. سميتو كيقول. حيت تسقى. هادي التسقيه ديالو صافي. هكا تيجي خصك تسقيه سخون. افراس 7 خضار. باي باي، بالسلامة عليكم. سمحوا لينا اللي تحب سمح ليا ومرحبا بكم عندي.